قبل ما نبداو في ال course وفي الرحلة ديالنا، ضروري خاصك تفرج في هذا الفيديو باش تعرف كيفاش تقدر تستافد من ال course لاقصى درجه. ملي كتدخل ال course كتخرج لك هاد la page، كاينين 8 د المحاور اساسيه. اللي غدير هو غتبدا من اول واحد وانت هابط، وضروري ضروري تفرج في الفيديوهات كامله، لا يهم واش كتعرف داكشي ولا لا، حيت راه تقدر تفلت شي حاجة اللي تكون مهمه. المهم في الاول غادي نبداو بالعقليه اللي غتحتاج. هاد المحور خفيف وصغير، كل ما غدير هو غتريح وتفرج، ما تحتاج دير والو، غير جلس وارتاح واسمع صافي. من بعد كيجي المحور ديال les algorithmes. هاد المحور خاصك تهز ورقة وستيلو وتبدا تكتب داكشي اللي غنقولو. غادي نبدا نعطيك خطاطات، كتابه، الى اخره، وشي لعيبات اللي خاصك تكتبهم باش تبقى عاقل عليهم. المهم في هاد المحور كنشرح لك دائرة نمو في يوتيوب اللي غتحتاج تركز معايا باش تفهمها. هاد المحور ديال ال niche فين كتبدا تهز ال PC وتطبق معايا شويه، ولكن في هاد المحور بالخصوص خاصك تتفرج في الفيديو كامل عاد تنوض وتبدا تطبق. ماشي انا كنهضر وانت ولا انت جالس كتطبق، لا، ريح، تفرج، اسمع، فهم، موراها بدا تطبق. وتقدر طبعا تعاود الفيديو الا ما فهمتيش شي حاجة. ملي كتكون ساليتي هاد ثلاثة المحاور كتكون وليتي فحال شي واحد اللي واخد الماستر في يوتيوب، كتفهم يوتيوب كيفاش غادا، كتفهم الاسرار ديالها، وكتفهم راسك شنو غدير، وكتولي عارف شنو خاصك دير باش تنجح في يوتيوب. تما فين كيجي الدور ديال تنظيم الوقت. هنا كتهز ورقة وستيلو عاود باش تحط الوقت ديالك في ورقة. غنوريك كيفاش تنظم وقتك وكيفاش تحط جدول القناة ديالك الى اخره من اي حاجة عندها علاقة بالتخطيط. تما فين كيبقاو ليك هاد المحاور ديال ال pratique، وكنجيو لهاد المحور ديال تصايب قناة و télécharger les programmes اللي غتحتاج. تما ما نقدرش نقول لك شنو دير بالضبط، حيت كاين فرق بين المستويات. الا كنتي شي واحد ما كيفهمش كيفاش يصايب جيميل، ما كيفهمش كيفاش يفتح قناة، ما كيفهمش كيفاش ي télécharger، فخاصك تفرج في الفيديوهات كاملين وتعاودهم شي جوج مرات كاع وتعاود تطبق شوية بشويه. اما الا كنتي شي واحد كيفهم داكشي اللي simple فتقدر تبقى تنقز مرة مرة شي حويجات. ولكن اللي غنقول لك دابا هو ما تنقصش الفيديو كامل، بقى غير كتزيد شوية بشويه، حيت راه كيما قلت لك راه واخا تكون كتشوف راسك كتفهم شي حوايج راه تقدر تكون فاهم داكشي غلط. موراها كيجي المحور ديال صناعة المحتوى، فيه غنشوفو كيفاش تكتب سكريبت، كيفاش تمونطي، كيفاش تقاد الصوت وتطلعو زوين، وكيفاش دير miniature الى اخره. غيكون محور شوية فيه خدمة، غتحتاج تتفرج وتطبق وتعاود حتى تولف. موراها غنهضروا على كيفاش تحط فيديو، كيفاش تختار عنوان اللي غيجيب لك المشاهدات، وغنهضروا على ال SEO زائد داكشي اللي جانبي. في الاخر كاع كتلقى هذا المحور هنا فين كتسولني الا عندك شي سؤال ولا كتطلب فيه المراجعة ديال الفيديوهات ديالك. المهم تما غتلقى واحد الفيديو كنشرح لك فيه كيفاش تواصل معايا. وتما فين كيجي اخر محور واللي هو على الفلوس، والفلوس راه هي اخر حاجة كتوقع. داكشي علاش خليت هذا المحور هو الاخر ودرت لكم هذه هنا ديال يوتيوب باش كل مرة كتبان لي شي حاجة نزيدها ولا نزيد نشرح لكم اكثر. غتلقاو تما دابا غير فيديو واحد كنشرح فيه شروط تحقيق الدخل وكيفاش تدفع الادسنس، ولكن راه من بعد غادي نزيد نتعمق اكثر. وهذه كانت مقدمه بسيطة باش تفهم اش واقع. حاجة وحده اللي غنقول لك باللي راه تابعك تماره بزاف، كشي علاش غير وجد راسك.